واش عمرك حسيتي براسك كتطلب غير شوية ديال الاهتمام وما جاك والو؟ ما طلبتيش فلوس، ما طلبتيش معجزة، غير واحد يسول فيك واش راك بخير؟ ولكن الصمت كان هو الجواب. الاهتمام ماشي ضعف وماشي عيب. الاهتمام هو أنك تحس باللي وجودك مهم، باللي شي واحد كيشوفك، كيسمعك وكيحسب لك حساب. ولكن المشكل كنعطيو الاهتمام للي ما كيستاهلش وكنبخلو به على راسنا. كنبقاو نستناو رسالة، مكالمة، كلمة، وكنقولوا يمكن مشغول، يمكن نسى، حتى كنوليو نبرروا الغياب ديالهم وننساو الحضور ديالنا. الحقيقة موجعة ولكن ضرورية. اللي باغيك كيبين، واللي مهتم ما كيخليكش تحس براسك بوحدك وسط الناس. تعلم تعطي الاهتمام لراسك، اهتم بصحتك، براحتك، بمشاعرك. وإلا شي واحد خلاك دايما كتسول على الاهتمام، راه ماشي مكانك، راه ما خاصكش تطلب الاهتمام. اللي كيبغيك كيعطيه بلا ما تطلب.